اليوم في سكسس ستوري قصة فريدة من نوعها. بطلها شخص نجح في التغلب على كل الظروف، استخلص من دروس الحياة العبر اللازمة وجعل من الصبر والكفاح سلاحه فيها. رفع التحدي وتمكن بفضل مثابرته وإصراره باش يصنع لنفسه قصة نجاح يفتخر بها وتتعلم منها أجيال في تاريخنا المعاصر. بطل حكاية اليوم هو صادق العريبي، مؤسس شركة أرفيا. هو مواليد 1 فبراير 1977 في ولاية نابل، في عائلة ضم 5 أفراد. الوالد أستاذ تربية بدنية والوالدة معلمة. تحصل على شهادة البكالوريا شعبة اقتصاد، من ثم زاول دراسته الجامعية في المغرب في جامعة حكومية اختصاص اقتصاد، ومن بعد تحصل على شهادة ختم المرحلة الثالثة اختصاص تسويق، وكان الأول على 9 دورات. هوني اقترح عليه مدير الجامعة منصب مدير جامعة في مالي، وين قضى الصادق 5 سنوات اكتسب فيهم خبرة وحنكة في التسيير وتصرف الموارد البشرية. 2008 اتخذ قرار الرجوع النهائي لتونس وخدمة بلاده واستثمار تجربته في الأسواق المحلية. كانت البداية مدير شركة إعلامية، تجربة دامت عام. 2009 قرر الصادق بعث شركة إشهارات ومطبعة رقمية، وبدأ بنحت مسيرة مهنية ناجحة، وذلك بعد ما تأكد من غياب الحرفية في الخدمات المقدمة من طرف الشركات الأخرى. في هالفترة بدأ بوضع أسس في التسويق واختبار طرق جديدة في تسيير الموارد البشرية. 2011 بعد الثورة، وكما العديد من الشركات اللي ما كانتش عندها موارد مالية ضخمة تخليها تتغلب على الظروف الصعيبة اللي عاشتها البلاد، عاش الصادق مشاكل تتمثل أساسا في عدم قدرة الحرفاء على الدفع، مما انجر عنه نقص في السيولة وتفتحت قدامه أبواب الإفلاس. بالرغم من محاولاته لإنقاذ ما يمكن إنقاذه واللي دامت لمدة عام، ولكن الفشل كان حتمي مع قساوة الظروف الاقتصادية والاجتماعية. عاش الصادق فترة شك تدهورت فيها حالته النفسية، وبدأ يفقد ثقته في نفسه اللي كانت أساس نجاحه. زعما تغلب الصادق على هالمرحلة، وإلا ترك الظروف تتحكم في مصيره. بعد فترة الشك صلح الصادق بالإصرار والطموح، وقال اللي الفشل ما هو إلا محطة يعبر منها الإنسان لبلوغ أعلى درجات النجاح. وبعد دراسة جيدة للسوق التونسية اكتشف نقص في مواد التجميل والعطورات تونسية الصنع، وهنا قرر انه يعمل مزيج بين الصنع التونسي والتسويق المباشر اللي كان يعتبر فيه الصادق من ابرز الكفاءات في هذا المجال. 2013 كان تاريخ انطلاق شركة أرفيا في العمل، وتخصصت في صنع مواد التجميل وتسويقها بصفة مباشرة، وذاع صيت الشركة وتربعت على عرش التصنيع في تونس، واحتلت المراتب الأولى من حيث المبيعات بالرغم من تواجد ماركات عالمية منافسة، وذلك بفضل جدية الصادق لتسويق منتوج يتمتع بجودة عالية والعبقرية في تحقيق حلمته بموارد مالية تكاد تكون معدومة. أرفيا اليوم تشغل أكثر من 40 موظف، وهي مثال نجاح تونسي 100%، نافست أكبر الشركات العالمية في نفس الاختصاص. اليوم الصادق نجح في خلق إمبراطورية في التسويق تضم أكثر من 70,000 عميل وتصنيع أكثر من 100 منتوج. وفات حلمة اليوم، حلمة الصادق اللي ما منعوش الفشل من أنه يبني من جديد ويحلم، ويعطينا درس في قدرة الإنسان على النجاح مهما كانت الظروف القاسية، مهما كانت بدايته صعيبة. ساعات نمر باختبارات قاسية تكون سبب في تغيير مسار في حياتنا وتحللنا ببين ما كناش نحلموا بها. حكيت حكايه وهي حكايه سفغي، وفي نفس الوقت حلمه معناتها، فهمت؟ واحد ما يلزموش يوقف قدام كل شيء. والحقيقه الفكره دي كانت قديمه، وقت اللي كنت نقرا في التروزيام سيكل خممت فيها ديجا حاضره الحكايه ديجا حاضره من قبل، وعامل فيها ايتود وعجبتني البيع المباشر اون جينيرال، عجبني فيه حاجات كان نحكي في تو ولا بعد. بطريقه مبسطه، أرفيا كانت تفسر العباد اللي تسمع فينا. اول حاجه هي شركه تونسيه، هي اول شركه عربيه وتونسيه متاع بيع مباشر. D'accord. وهي زاد الاسم أرفيا، ار سي ارغان وفيا سي الوي فيرا، دونك سو سون دي برودوي ناتوريل اللي فيهم الصباره والارغان. واضح. دون انا مرحبا بيك سعد. عايش. انا شفت شويه كتالوج وراتولي رابع، تفطنت انه فما نسبه كبيره في البرودوي، معناها ان بورسونتاج، معناها نسبه الويل دارغون في وسطها ولا لوفيرا في 26% تحوس هذيك. في اللوفيرا اي برودوي في اقل حاجه 26% لوفيرا، بالمقارنه مع مواد شبيهه مطروحه في السوق تتسمى نسبه عاليه. انا سؤالي كيفاش تجبوا تتحكموا على في السعر على ضوء نسميه، انا مواليد نسميه برودوي نوبل؟
صحيح. هي اول حاجه سيتي ان شوا او ديبار. عرفنا كما قلنا في الحكايه، هي قالت تكاد تكون منعدمه وهي منعدمه. بالعكس كنت عندي موان 30 دينار، منعدمه تماما. تسلفت شويه وبطريقه اقناع لي بارتنير هو اللي شافوا فيها النجاح، على ذاك شجعونا. في نفس الوقت طريقه البيع المباشر هي السر. علاش؟ خاطر البيع المباشر شو يعمل؟ هو الاندستري من هنا والكليون من هنا. في الكلاسيكي تلقى دي ديستريبيوتور دي جروسيست وفما بوبليسيتي. احنا الديستريبيسيون والبوبليسيتي شكون يعملها؟ يعملوها العباد. وبيان سور العباد هنا زاد فما جانب اخر في الفونت ديريكت اللي يعجبني برشا، اللي العباد هذوما يربحوا فلوس ويغيروا حياتهم. دونك هنا فما 10,000 من التوانسه اليوم تزاد لهم مورد رزق، سواء بتاتر اضافي بور سيغتان ولا اساسي للبعض الاخر. واضح. عابد يسمع فينا تو ما سمعش بأغفياء قبل، كيفاش ينجم يدخل في السيركل هذا؟ هو كما قلنا مذهبه قايم على لي ريسورس هيومان. دونك العباد هذوما لي كونسي نسميهم دي كونسيي على معنى اون بارلون دو نوبليس، معناتها لور ميتي اي نوبل اوسي انديبوندامون دو برودوي. خاطر هما الكونساي لوتيليزاسيون مش بيوع هكاك برا. اون لي فورم دايور عندنا في الشرقيه هنا 4 سال دو فورماسيون، وفي دار شعبان الفهري اون غروند سال دو فورماسيون. عطينا اهميه كبيره برشا من غير لي فورماسيون فيديو على الفيسبوك ولا على السيت اكسترا. معناتها الحكايه تكون قايمه على البيلون كونسي قبل كل شيء، قبل فوالا. وهما هذوما اللي هما عندهم التسويق، هما اللي مش يدخلوا لك. بيان سور ممكن تقولي انت انا ما نعرف حتى حد، تبعث الاداره، تتكلم بالتليفون، تبعث بالفيسبوك، يحطوك رابعه. معناتها كان مش بالباريناج، فما وسائل اخرى. لا، وحتى كان وسائل اخرى تمشي الباريناج. ما مش كلمنا واحده ولا واحد، مش ننصحوه على معناتها ان كونسي على الرابعه نوصل. معناها تو حسب ما فهمت، معناها الكريز ايكونوميك اللي ترتب عليها نسبه بطاله كبيره لفايت الشركه، باعتبار قد ما الناس تقعد في الدار قد ما تدخل في السيستم هذا. هو صحيح وغلط. صحيح دون لو سونس انه لا ملام تسمى ملتي ليفل ماركتينغ ولا الماركتينغ ريلاسيونيل يستفاد بعض مرات من الازمات. دون لو سونس اللي عنده ازمه ماذا بيه في فرصه، ماذا بيه يربح فلوس، يجي يمشي باش يربح فلوس. اليوم فما عباد تربح في فلوس ولا تربح في برشا فلوس، فما دي زيتيديون ولاو باتهم عشان يعطيهم فلوس، ولا بالعكس فما شكون حتى ولات ماشي للحريه الماليه. حبيت نعرف زاد، هل انه خيار نهائي طريقه البيع هذه، ولا في يوم من الايام تخموا باش تمشيوا بالطريقه التقليديه اللي هي البونت بالبوان ومش؟ بون كاستيون وموفيز كاستيون. تفضل. لا هي بون كاستيون باسكو تطلب برشا، تتقال برشا. دونك سي اون بون باش نفسر اللي عندنا ثقه في البيع هذا. يسميوه في العالم لو جيون كاشي دو ليكونومي، خاطر ما يتشافش. تنجم تشوف انت اللي في البوتيك، تتشاف، تشوف قدام عينيك ان جيون ايكونوميك تشوفه. احنا ما نتشافوش. هو شوا نعتبره باش يخلي ارفيا تخرج للعالميه. خاطر ممكن في دوتر سيركوي ديستريبيسيون صعيب باش تمشي للعالم وتحط في التات دو غوندور وتحط في دي غروند انساني ولا في دي غروند بوتيك. لكن بالفونت ديريكت اذا كانك انت عندك ثقه في معناتها تو ميتريز لي كلي دو سوكسي، نقولوا احنا نتاع البيزنس واحنا اون لو ميتريز، نجموا نكتسحوا البلدان العالميه الكل. انت تو اعطيتني الخيط نتاع السؤال اللي بعد. تفضل. اغذيه على مستوى اللي قبل هذا، علاش موفيز كيستيون؟ لا موفيز كاستيون. واش نقول لك علاش؟ على خاطر شي واحد مش مثلا كان جا واحد يبيع في الماركه نتاعو فارماسي، مش يقول له هذاك علاش موفيز كاستيون وعادي. خاطر فما ما نعرفوش جديده في تونس، ما نعرفوهاش. ما كلكو بار كي ما تعرفهاش تقول بالك شي كان يبيع في البوتيك خير. لا، عندنا ثقه في ان هي طريقنا اللي مش نطلع. الاستراتيجي نتاعكم في الفونت؟ هي الاستراتيجي نتاعنا في الفونت نتاع البيع المباشر. تو اغذيه في تونس فهمنا فيها البرة الحقيقة احنا من قبل ما بعد حتى عامين 3 سنين، خاطرش البرودوي اللي حطينا لعبنا على الكاليتي نجح في تونس بارابور الناس شايخين عليه. وجاوا الاخوان من الجزائر ومن المغرب ومن مصر ومن الافريك ومن الاوروب وطلبوا، وجاوا حتى دي زوم دافير ما كناش حاضرين. وانا مؤمن بالدرجة درجة. اليوم حاضرين خذينا لا سيرتيفيكاسيون ايزو 9001 ايكيب ما شاء الله كبيره، معناتها حاضرين باش نمشيو للانترناسيونال. الشوا واضح. المغرب العربي وشمال افريقيا مش تكون هي بريوريتي، تحب ولا تكره. الاخوان كي يجونا من الجزائر ما تصورش قداش شيخين على البرودوي ويجيو يهزوه هما، معناتها دونك مش تكون هي من الاوائل المارشيات. نفس المارشي هو معناتها يكونسوميو كيفنا وكونسوميو كيفهم. صحيح. وبعد فما الخيار الافريقي هو خيار معناتها هذا اكيد. وبعد كما قلت لك معناتها احنا عندنا بلان دو ديفلوبمون يمشي حتى ل 2053. تبارك الله. عندنا بلان بالضبط في ماشين. دونك لوروب اترافير لا فرانس وكاو واضح. لا دوموند توا نتاع البرودوي برا، فوز الي فير معناها
كيف يقولوها استغلال مباشر لبرا، والا باش تعهدوا البرودوي للغير هو اللي يتولى عمليه التسويق بالاترافير الميكانيزم تاعكم؟ زوز. انا كنت قلت البارح في الصالون ناسيونال دو لا فرانشيز وحكيت على الشيء هذا دون لو سونس هو احنا كي باش تتحل ارفيا فرنسا ارفيا مغرب هي كيلكو بار نجموا نعطيوها انوم دافير ماروكان ولا فرونسي ولا نجموا كنا شركه معاه، مي هي تقعد ديما نفس الشركه. دونك حتى كان باش نعطيوها 100% لواحد باش تقعد ديما عندنا لي ريغل نتاعنا، عندنا السيت ويب نتاعنا، عندنا اللوجيسيال نتاعنا، عندنا فريق العمل نتاعنا اللي مش يتبع اكسيتيرا. والبرودكسيون ديما في تونس. برودكسيون عندنا اليوم 80% ولا 85% توصل في تونس، عندنا اون بارتي تتصنع في المانيا وايطاليا. دونك لاسباب تقنيه مثلا كيما لي ستيلو لي ايلاينر ولا القلمات اللي لقينا انه كي تتصنعوا لبرا يجيو احسن، ديما نختاروا الكاليتي. صحيح نحبوا تونس كي تبدا هي عندها احسن. واضح. حبيت جوست تسالك مثلا نتصور عندك ليستات قداش فما مثلا على كل قداش من كليون تونسي ياخذ برودوي ارفيا يعاود يشري منه؟ عندنا بورسنتاج كبير برشا، وهذا هو اللي باهي، وهذا هو اللي خلى احنا حتى باقل نومبر دو كونسيي نجموا نعملوا ولينا ليدور او كو ليدور في المارشي. دونك معناتها النسبه قويه برشا وتفوت 80% سورتو في البرودوي دو كوزميتيك ناتورال. في حاجات اخرى مازالت عندها وقت بتتر باش تاخذ كيما لي كومبليمون اليمونتير لازم بتتر تريف وقت. واضح. رابح. قداش من زبون يولي كونسيي؟ ما نجموش نعرفوها بما انه فما قاعدين نعملوا في ايتود بارابور ا سا. هي حاجه ماهيش ماتريزي برشا كل كونسي قداش عنده من زبون. هذه صعيب. لا بيان سور احنا عملنا ان ايتود ماهيش مع شركه لكن عملنا مع ان جروب ديتيديون في نابل اللي عمل نابل وسوسه وصفاقس وتونس. عمل ان ايتود قاها تقريبا اللي ارفيا عندها ما بين 1.5 مليون و2 ملايين زبون. واضح. التدحرج نتاع الدينار بالمقارنه مع العملات الاجنبيه عنده امباكت ديريكت على البرودوي نتاعكم ولا؟ عنده امباكت ديريكت كبير برشا، لانه للاسف احنا كل شيء بريسك نامبورتيوه، الامبالاج باش تعمل كاليتي باهيه، الماتيير بريمير. وقت اللي نلقاو ماتيير بريمير باهيه في تونس ناخذوها، ماهيش برشا في الاغلبيه اون امبورت وعنده امباكت ممكن اقل من غيرنا، لكن هو الحقيقه اذا كان باش نكسبورتيو يولي عنده امباكت بوزيتيف بما انه البرودوي تاعنا باش يكون كومبيتيتيف. ما نتمناوش لتونس مي سي فغي هو معناتها الديفالوراسيون ديما عندها حاجه بوزيتيف وحاجه نيجاتيف اونتر اوتر في الاكسبور. فهمت يا اخي. فماش توا نشوف توا البرودوي تو ماشي تبارك الله، ما فماش شكون خمم باش يولي مزود لكم لنفس الماتير بريمير وهو موجود في تونس؟ ناخذوا في برشا حاجات من تونس، ما فما حاجات ما تتعملش في تونس. راهو احنا نجيبوا من لي 5 كونتينون، راهو لي برودوي هذوما ما تاخذ برودوي بركه يمكن فيه 40 ماتير بريمير. دونك فما حاجات ما نعملوهمش في تونس. اما الويل دو بيبان دو فيك دو بربرين نعملوا فيه كريم دو نيتانا راهو في سيدي بوزيد معناتها حاجه خارقه العاده. البولب دالويفرات تتعمل في ضيعه كبيره ما بين قروان وسوسه. فين ما نلقاو برودوي تونسي نوبل نستعملوه، اما مالوريزمون ما عندناش معناتها فهمت. فما برشا حاجات نستعملوهم نجيبوهم من برا. احنا دي كاتيجوري واضحين، فما 4 كاتيجوري 4. دونك فما اول حاجه الكوزميتيك ناتورال واللي هي اللي بدينا فيها من الاول، كاتالوجنا الاولاني اللي فيها 12 برودوي اللي ديجا وقت اللي عملناها قالوا شكون هذه اللي عملت هكا فلاير صغير معناتها سيتي سال حلاوه الحلمه. توك اليوم عندنا في الكوزميتيك ناتورال عندنا كومبليمون اليمونتير، عندنا مكياج وعندنا بارفان. داكور. 4 انواع معناتها جام كامله معناتها جام كامله اللي هي اليوم فاتت ال 100 برودوي. الجام الكلها معناها الجام كاتيجوري فيها اكثر من 100 برودوي. حبيت نرجع على ديتاي صغير قبل سمعته في السكسيس ستوري. قالت اللي وصلت لحافه الافلاس سيغتان مومون. صحيح. كيفاش كتبديله نتاع جو با سيدي اي بيان سور جو كونتينيو. هي حاجه فيها حتى في ومانيش نسيدي. صحيح. هي حتى في اي حاجه، حتى في حاجه صغيره في حياتي ديما نشوف اي حاجه تجيني نبدا نلوج فيها بوزيتيف. ديما اي حاجه حتى تكون هي كاتاستروف نبدا نلوج من نوانجلش نمشي لها ديما نلوج على ديما نلقى ايجابي. انا وقتها قلت بما اني عامل ليتود اي تو وقت هذه انا ديما نقول خلي البعد كارني بوتيتر عملتها من قبل. قلت هذه ليتود عملتها وانا شايخ على الفون ديريكت ومحلاها وشوف قداش تخلي العباد تخدم، تخلي العباد. عندنا دي تيمونياج عجيبه نتاع عباد غيرت حياتها اون دور دو الفلوس. ما تجيك امراه تقول لك انا مثلا البارح برك امراه مثلا راجلها متوفي عنده عام قالت انا في بالي حياتي وفات. دونك سي فغي معناتها ارفيا ما رجعت ليش حياتي، اما ودني جو مو سون اوتيل نعمل دي فورماسيون تكرمت. دونك عندها قيمه اخرى. داكورد. واحنا نحبوا معناتها باش نعملوا اون فيدراسيون دو فون ديريكت باش نحسنوا سمعه لا فون ديريكت اون جينيرال واللابور هذايا سوسيال اي ايكونوميك. بلي نحكي على بريسك كرياسيون دومبلوا، عباد هذوما معناتها 10,000 عندهم مورد رزق اضافي ومنهم البعض معناتها المئات مورد رزق اساسي.
واللي يجم البعض منهم اللي مش يتميز يمشي حتى للحريه الماليه. معناتها شو نحبوا احنا كان حاجه تزرع الامل ولا ترجع الحلم في بلادنا، صحيح ولا ما تحسبنا هذاك ارفيا اليوم مش سكسس ستوري صدق العريبي، ارفيا اون بوكو دو سكسس ستوري قاعدين يخدموا وقاعدين ينجحوا ولا قاعدين يحلموا حتى كان قبل ما ينجحوا. علاش لا؟ سي تري امبورطون. بالله على وجه الطرف خممتوش نهار تلموا لي ريفوندور تاعكم الكل مع بعض؟ يجي يقول لك الكل مع بعضهم والله ما حلاها 70,000 كيف. اما نعملوا بوكو ديفينمون ونعطيو بوكو دو كادو. دانييرمون عملنا عيد ميلادنا معناتها في سوسه، تلموا حكايه 400 واحد. صعيب انه نلقاو بلاصه، ديما ما بين 400 و500 نتلموا. عملنا اكثر مره يظهر لي عندنا شهرين في لوتيكا ونتي 1150 بيرسون، خاطر هذاك السيع زاد